أقدم لكم من قناتنا الجديد الفيديوهات الرائعة. لا تنسوا اللايك والاشتراك في القناة القارئ أبو يحيى السعدي ليرى جميع العدد من هات أسمعنا من قصيدتك يا أبا الطيب. لكل امرئ من دهره ما تعودا، وعادات سيف الدولة الطعن في العدا. هو البحر غص فيه إذا كان ساكنا على الدر، واحذره إذا كان مزبدا. تظل ملوك الأرض خاشعة له، تفارقه هلكا وتلقاه سجدا. فيا عجبا من دائل أنت سيفه، أما يتوقى شفرتي ما تقلدا. الله يا أبا الطيب، هل سبق أحد إلى هذا يا ابن خالويه؟ لا أظن. نعم والله لا أقول إلا الصدق. إذا أنت أكرمت الكريم ملكته، وإن أنت أكرمت اللئيم تمردا. ووضع الندى في موضع السيف بالعلا مضر كوضع السيف في موضع الندى. ومستكبر لم يعرف الله ساعة، رأى سيفه في كفه فتشهدا. أجزني إذا أنشدت شعرا، فإنما بشعري أتاك المادحون مرددا. وصلنا إلى بيت القصيد. أجزه يا أمير. أجز، فهذا هو ما يسعى إليه. والله سأجزيه. أكمل يا أبا الطيب. أزل حسد الحساد عني بكبتهم، فأنت الذي صيرتهم لي حسدا. وما أنا إلا سمهري حملته، فزين معروضا وراع مسددا. وما الدهر إلا من رواة قصائدي، إذا قلت شعرا أصبح الدهر منشدا. ودع كل صوت غير صوتي، فإنني أنا الطائر المحكي والآخر الصدى. الفيديوهات الرائعة. لا تنسوا اللايك والاشتراك في القناة القارئ أبو يحيى السعدي ليرى جميع العدد من المسلمين هذا الفيديو. شكرا على الاشتراك.